وسبحان الله مع اجتهاد وحسن النية والصفا وكنخدموا بالنية ديالنا. ما شاء الله. وربي الحمد لله ما خيب شي. سلام، واحد الانسان انت بديتي اول حاجة camérier، بديتي الخدمة ديالك مع الناس، سهرتي الليالي في الليالي وتمارات. كما كتعرفوا معنا الاخ عبد السلام اللي غني عن التعريف، واحد الانسان اللي كما قلت لكم الاخوان بدا من الصفر، بدا من ال zéro. الحمد لله اخ عبد السلام اللي تبارك الله عليه واحد الشاب مكافح، واحد الانسان développa، واحد الانسان خدم على راسو كيف ما كتشوفوا ما شاء الله. اليوم ان شاء الله مع جينا عنده الافتتاح ديالو، كنفرحوا ملي كنشوفوا ولاد المدينة ديالنا كيتطوروا كيخدموا، وهذا هي قصة النجاح. تبارك الله عليك اخي عبد السلام، والله يكمل عليك بالخير اخي عبد، والله يدخل عليك المحل بالخير والرزيق ان شاء الله. ان شاء الله الله يكبر بكم، مرحبا بكم من عندنا نتوما وشوف تي في والسي اسماعيل. مرحبا اخي هشام، مرحبا والف مرحبا. وكيفاش اخي هاد القصة هذه النجاح ديالك اخي عبد السلام، اللهم بارك اخي، الكفاح من ال zéro بكلشي. سينا كتهضروا واش غنقول لك، تبورشت هادشي. هذا واقع اخي، هذا واقع هادشي. انا من الصغر ديالي وانا كنبغي هاد المهنة ديال هاد المهنة بعدك، من الصغر ديالي وانا كنبغيها. وسبحان الله مع اجتهاد وحسن النية والصفا وكنخدموا بالنية ديالنا. ما شاء الله. وربي الحمد لله ما خيب شي. وبدينا اش غنقول لك اخي هشام، كتعرف انا عارفك اخي عبد السلام، شوف انا عارف اخي راه من ال zéro، حيت انا قلت لك، حيت انا قلت من ال zéro راه من ال zéro، حيت كنقول الحق. حيت عبد السلام واحد الانسان انت بديتي اول حاجة camérier، بديتي الخدمة ديالك مع الناس، سهرتي الليالي في الليالي وتمارات حنا عارفينها، ولكن الحمد لله جنيتي الثمار. الحمد لله، الحمد لله، اللهم لك الحمد اخي عبد السلام. انت الحمد لله عملتي المحل ديالك والله يسهل لك الامور، وشوف والناس كاملة الحمد لله كتشهد بالخدمة ديالك، حسن المعاملة، وتبارك الله عليك اخي عبد السلام. ونتمناوك اخي ان شاء الله top top top، محل الاول محل الثاني ان شاء الله. شوف الانسان الاجتهاد والخدمة، والله يسهل عليك اخي عبد السلام، الله يرحم لك الوالدين، والله يفتح عليك بالخير اخي عبد السلام.